الجلال، كيفكم حبيباتي؟ عم تشوفوا قناة ميك اب الجليل. إذا عم تشوفي قناتي لأول مرة بسرعة اعملي سبسكرايب، وأكيد ما تنسي تفعلي جرس الإشعارات. اليوم رح أعمل ريفيو عن منتج أنتم طلبتوه مني، وهو منتج شد الجسم اللي بيشتغل بتقنية ال EMS. خليني أخبركم بالبداية لكل الأشخاص اللي ما بيعرفوا مبدأ هيدي الحلقات. بحلقات ميتا ترايس كل اسبوع او كل يوم 4 اكشلي بجرب منتج جديد، اوكي، وبنهايه الشهر بعمل على سحب. السحب مفتوح لكل دول العالم، وحده منكم بتربح كل المنتجات اللي جربتها بهيدي الحاله بشهر 8. كل اللي عليكم تعملوا تكونوا سبسكرايب لحسابي باليوتيوب، مشتركين كمان، او فولو مي على الانستغرام، تعملوا ريبوست للفيديو تبع المسابقه اللي موجود بالانستغرام تبعي على حسابكم، تستخدموا المنشن والهاشتاج الخاصين بالمسابقه، واللي رح يكونوا تحت كمان بخانه المعلومات. خلينا نبلش بالريفيو تبع اليوم. وهلا خلينا نبلش بالريفيو تبع اليوم. هيدا هو الباكج، انا ما بحياتي فتحته ولا جربته من اول ما استلمته. مثل ما مبين هون اللي بيكون عنا شغلتين، شغله هون الاولى اللي بتكون للبطن، اوكي، والشغله الثانيه اللي فينا نستخدمها سواء على الذراع او الفخذ مثل ما موضح بالصوره. رح اقرب لكم، شايفين؟ فينا نستخدمها على الذراع، فينا نستخدمها على الافخاذ من جوا وعلى الافخاذ من برا، ومثل ما شايفين هيدا شكله. وهلا رح افتح هيدا الديفايس معكم. بس تفتحوا الباكج رح تلاقوا المانيول اللي اكيد فيه كل التعليمات. رح تلاقوا هيدي هي الثلاث اجهزه اللي بتعملوا كنترول بيهم، وكمان بس نشيل هيدي القطعه البلاستيك رح تلاقوا عنا الباد الخاص بالبطن، وعنا 1 2 الخاصين مثل ما قلت لكم بالايد والافخاذ. ومثل ما شايفين صبايا المانيوال فيه كل التفاصيل اللي انتم بحاجه لها، وكمان البروجرامز اللي موجودين. هلا رح اقراهم وافهم الموضوع وارجع لكم. الموضوع فيري سمبل. هيدا الجهاز لازم نستخدمه مره واحده باليوم لحاله، بيشتغل 12 دقيقه وبعدين بيطفي لحاله. ونحن عندنا هون هيدي هي القطعه بتكون ملزوقه في البلاستيك لانه هون في جل. مثل ما شايفين هون في جل وهون البلاستيك، بس بنخلص الجلسه تبعنا بنرجعها ونحطها على البلاستيك عشان نقدر نستخدمها بعد مره. وعندنا هون هيدا الجهاز مثل ما شايفين زر الاون، مثل ما شايفين زر الاوف، وعندنا البروجرامز، وعندنا بيحكوا لنا هون 5 بروجرامز، 1 2 3 6 بروجرامز. كل واحد فيهم بيعمل شيء، مش كاتبين بالتفصيل كل واحد شو بيعمل. وهون عندنا هيدا الجزء بيشتغل على البطاريات. البطاريات ما بيجوا جوا الجهاز، انتوا لازم تستخدموا التريبل اي. بعدين رح تلاحظوا انه عندنا كليبس. باخد هيدا، اوكي، بحطه بالكليب، ونفس الشيء هون بحطه بالكليب، وهيك صار الجهاز تمام معنا. بشيل هيدي القطعه مثل ما قلت لكم، بس ما برميها لانه لازم ارجع هيدي القطعه، اوكي، واحطها مره ثانيه على هيدا الشيء. بحطها هلا على ايدي، راح دوس الاون، اوكي، هيدا الثاني، المستوى الثاني، هيك الثالث، هيدا الرابع، هيدا الخامس، وهيك يعني السادس. خلينا نخليه على السادس نشوف شو راح يصير. شايفين؟ لا عن جد لكم شغله، الجهاز منه مسحه. وبس تخلصوا حبيباتي ما تنسوا ترجعوا الباد مره ثانيه لهيدي القطعه عشان يضل الجل عم يعطي فعاليه. اوكي، شيل هيدا وبهيك رجع مثل قبل. كمان لاحظت شغله، بعد ما تحطوا البروجرام فيكم ان انتم تعلوا المستوى من زر الاون. يعني البروجرام
الاول لاحظته انه هو هيك فايبريشن شويه خفيفه. الثاني بك بك، عرفتوا هيك pulses. الثالث دمج بين الاثنين. الرابع الفايبريشن اطول. الخامس البولسز اطول. السادس دمج ما بين الفايبريشن الطويله مع البولسز الطويله. سو هذه اللي انا لاحظته بالبروجرامز، مع انه مش مكتوب بالضبط اكزاكتلي شو هم بالمانيوال. لكن هلا انا قاعده عم بعمل الجلسه تبعي، لسه ما خلصت 12 دقيقه. بنصح فيه ديفينتلي يس. طبعا الرياضه هي اول شيء مبدئيا، ما حدا بده يحكي بهذا الموضوع، بس الصبايا اللي مثلي اللي ما بيقدروا يروحوا الجيم كل يوم، اللي بيشتغلوا فول تايم، اذا انت بتعملي رياضه ومسافره مثلا، فيك تاخدي هذا الجهاز لحتى تعملي تونينج للجسم. انا بشوفه كثير حلو. اونلي شغله واحده هي اللي حسيتها داون سايد لهيدا الديفايس، ان الجل بعد فتره بتحسي انه بيطلع من مكانه ولازم تثبتي. بس هيدي هي الشغله الوحيده اللي حسيتها، والا الصراحه نفس التريتمنتس اللي بالعيادات. واي الوحده بتدفع كثير وهي بتقدر تدفع مبلغ كثير بسيط. الموقع والسعر وكل شيء رح تلاقوه تحت قائمه المعلومات. ما بدي اعطيه 5 ستارز لانه الجل بيقبع. اعطيه سهل الاستخدام، سعره منيح، متوفر، في اي وحده بتستخدمه بكل سهوله. رح ينقص علامه واحده. ليش؟ لانه المانيوال مش مكتوب فيه اكزاكتلي التفاصيل. تاني شغله انه الجل باد بيقبع، مع انه هم كاتبين على فكره انه لازم نحطه على بشره نظيفه، بس اكسكيوز مي انا لسه متحمل متاكده انه انا ما عندي لا اويل ولا اي شيء على جسمي. سو 4 ستارز يس، 4 ستارز اوت اوف 5، وعن جد يستاهل. جربوه. واني واي هيدا هو الريفيو تبعي لليوم. ان شاء الله عجبكم، انا كثير بحبكم. ما تنسوا تشوفوني يوم السبت بفيديو جديد.